السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعاتي الكرام، نتمنى تكونوا بألف خير. فيديو جديد على قناتي وقناتكم الروزا نور شوب، والجديد في العباية المستوردة. عرفتي هذا الفيديو تعطلت فيه بزاف، راه اكثر من اسبوع وانا اليوم غنحط الفيديو، ولكن اختكم مريضه، الظروف ما ساعداتش. يلاه اليوم يسر الله انني غنحط لكم واحد الموديلات مبدئيا ديال الصلاة، ديال اللي تقدروا تخرجوا بهم، اللي شوية عمليين وحتى الثمن ديالهم ان شاء الله الرحمن الرحيم مناسب. هما قررت نحطهم لكم بعدا اليوم، حسيت براسي شي شوية قلت غنحطهم بعدا هاد la vidéo. بالنسبة للاخوات بزاف اللي كيسولوني على العبايات، وتفرجوا في الفيديو حتى الاخر ان شاء الله يعجبكم الموديلات. على بركة الله نبداو الفيديو ديالنا، ونبداو مع اول لون في هذا الموديل الاولاني. البنات شوفوا معايا كيفاش كيجي. هذا هو الموديل اللي قلت لكم فيه الالوان، هذا فيه شحال من الالوان وفيه البنيتات الصغار. شوفوا لي les détails ديالو كيفاش داير. هاد الطرزه هادي كتجيبوا المبره، هاد الطريزه هادي، وفيه هاد الحزيم رقيق تقدري تخليه اولا تحيديه. شوفوا لي les détails ديالو كيفاش داير. فيه هاد les plis هنا في التحت، وكتجي هاد الرشمه من الفوق حتى للتحت، وكتجي في الكميمات هكذا. موديل الثوب رائع وطيح زوين، ما نحتاجش نوصفو ليكم، شكل راسو الموديل. وهادو البنيتات الصغار اللي بغات تلبس هي وبنيتها، فيهم من 6 سنين 8 سنين حتى ل 14 عام. شوفوا ليا، وهذه اللي كبيرة شوية. اللون اللي ما متوفرش فيه البنيتات الصغار انا غادي نقول لكم. المهم هذا فيه بنيتات صغيورين، من هذا فيه من 6 سنين 8 سنين حتى ل 14 عام. هذا اللوين هذا. خليكم معايا نشوفوا اللون الثاني. ولي عشاق الالوان ال nude، شوفوا لي هذا اللوين. شوفوا يا سلام حتى هو كيفاش جا. عرفتي واخا هكذاك راه بالمباشر اللون ديالو راه روعه، راه التصوير ما كيوفيش اللون حقه. دائما كنقول ان التصوير ما كيبانش كيف ما في الواقع، يعني تشوفها بالمباشر هي احسن. شوفوا les détails ديالها. انا يا لاله تهليت فيكم وفي البنيتات ديالكم، اللي بغات تمشي تصلي بهم اولا تسخر بهم تخرج بهم. وحتى هذا اللوين هذا راه فيه البنيتات الصغار، هذا ما شاء الله فيه حتى ل 16 سنة، فيه ما شاء الله. البنات اللي كيطلبوا لي ال S وكيقولوا لي هذا الشيء عندك ديما كبير وطويل علينا، ها انتم لبسوا ال S مع هذا الموديل هذا. شوفوا لي فيه هذا ال taille، كاين ال taille اللي كبر شوية وكاين ال taille ديال البنيتات الصغيورين 6 سنين 8 سنين. ها انتم. وندوزو لوين ثاني، وشوفوا لي هذا اللوين ما شاء الله كيف داير. عرفتي هو راه foncé شوية، انا كيبان ليا كيبان بحال ال rose، هو ماشي rose، هو قريب للبوردو. المهم انا ما عرفتش كيفاش كيبان لكم حتى نتوما. الا كان كيبان لكم rose fuchsia، هو ماشي rose fuchsia، هو قريب للبوردو. هو واحد اللون صراحة تحفة، انا ما قدرتش نحدو. شوفوا لي حتى هو. بالنسبة لهذا اللون هذا ما فيهش البنيتات الصغار، ما وصلوش في هذا اللون هذا، ما وصلوش فيه البنيتات الصغار. وبصراحة هو ديال البنيتات الصغار ولكن ما وصلش فيه غير الكبار. المهم هاد les tailles البنات، les tailles بالنسبة les tailles من ال XL double XL، L XL double XL، ما وصلتش triple مع الاسف، ما كاينش. والثمن ديالهم كيبقاو 300 درهم، الثمن 300 درهم. البنيتات الصغار 200 درهم. نشوفوا الوين ثاني. وسيد الالوان اسود، ما يمكنش ما يحضرش، ضروري الاسود ما يكون حاضر في اي موديل. شوفوا لي les détails ديالو حتى هو، شوفوا لي الاسود، شوفوا لي حتى هو كيفاش كيجي. روعه روعه البنات، ما نحتاجش نشكر لكم موديل شاكر راسو. وحتى الاسود ما فيش البنيتات الصغار. وشوفوا لي هذا اللوين حتى هو. السبادر، الرشمه راه كتجي حتى الفوق، وكاملين كلهم عندهم الشال ديالهم، سواء البنيتات الصغار سواء الكبار، كاملين فيهم الشال. عرفتي غير سمحوا لي الصوت راه ماشي، راه اسبوع وانا باغا نحط les vidéos ديال المستورد. ان شاء الله الرحمن الرحيم رمضان كامل غيكون بالمستورد. حتى هاد العبايات هادو راه مستوردين، ماشي ديال هنا البنات، مستوردين. شوفوا لي الرشمه كيفاش دايره، شوفوا les détails، شوفوا اللوين ما شاء الله، من L حتى ال double XL. وهاد اللوين حتى هو فيه البنيتات. عرفتي الصوت راه ماشي، كنعاود ناكد لكم راه ضاربني البرد، اسبوع وانا مريضه، ولكن اليوم قلت غنحط الفيديو، ما يمكنش نبقى نتسنى اكثر، وخاصة البنات اللي كيهضروا معايا في الخاص وكيسولوني على شي موديلات اللي الحمد لله شحال من اخت راه توصلات ب la commande ديالها من هاد الناس الجديدة اللي دخلات، اللي مازال ما حطيتهاش كاع. شوفوا لي الطايات، راه من 6 سنين في هذا اللون هذا حتى ل 16 عام في هذا اللوين هذا. انا les détails كنحاول نعطيهم لكم في الفيديو، تعرفوا les tailles اللي كاينين سوا في الصغار سوا في الكبارين. ونشوفوا الوين ثاني. بالنسبة لهذا الموديل هذا فيه خمسة لوينات، هما هادو اللي شفنا البنات، زوج اللي ما فيهمش البنيتات الصغار، وثلاثة لوينات كاملين فيهم البنيتات من 6 سنين حتى ل 16 سنه. ودابا غنشوفوا الموديل الثاني معانا. وهذا الموديل الثاني، هاد العباية اللي كتجي بالشال ديالها، هذه الشال ديالها لاصق فيها البنات، الشال كيجي لاصق في العبايه. انا نوريه لكم، كيجي بحال هكا لاصق. هاد الموديل البنات نتوما اللي اختاريتوه ماشي انا، الاخوات اللي دخلوا عندي من القناة ديال الاخت مريم شانيل، كنت جبت واحد الموديل فيه واحد الفراشة في الكتف، وما شاء الله كان بقى عندنا فيه عدد قليل ودوزناه بحال صولديناه، غير اللي كيديناه في الاشهار مع الاخت مريم، ومع الاسف كان الاكثر طلب، ما قدرتش نوفروا الناس كاملين، وقلت لهم غنجيب شي حاجة ان شاء الله الرحمن الرحيم احسن من داك الموديل، وفعلا هذا احسن من داك الموديل. واخا داك التصوير ما عطاهش حقه، وفيه واحد السير داخل هنا ولا واحد الحزام اللي كتحكمي فيه نتيا في العرض ديالك، كتحسبيه على حساب العرض وكيبقى بحال شكل الفراشة. وراه ما شاء الله فيه واحد العرض، هو راه standard، ولكن تقدر تلبسو ال XL، تلبسو حتى ل 5 XL، انت اللي كتحكمي في العرض ديالو من هنايا. والطول ما شاء الله راه خلاص العباية المصرية ما نحتاجوش نهضروا على الطول، راه شوفوا انا ما شاء الله طويلة وفين واصل. شوفوا لي ال design ديالو كي داير. فاش لقيت هذيك العباية لقات واحد الاقباليه كثيرة، فانا جبت هذاك الموديل ما بقاش، فجبت لكم هاد الموديلات اللي احسن منه. شوفوا لي كي les détails ديالهم كي داير، عرفتي خفيفة وفنه الثوب، ما نقدرش نقول لكم خاصك تشديه باش تعرفي الثوب اللي كنهضر عليه انا، راه ما شاء الله زوينة بزاف. شوفوا لي les détails ديالها، هاد الرشمه كتجي لتحت وكتجي الفوق بحال هكا. وجبت لكم فيها جوج شكيلات، جبت هاد الشكل هذا والموديل الثاني انا غنوريه لكم. وهذا الموديل الثاني، عرفتي هذا الموديل الثاني خلاص هذا الفخامة كيجيب هذا الشكل هذا، وحتى الشال ديالها راه لاصق فيها، وحتى هو كيجي فيه نفس ال design. شوفوا les détails ديالو، هذا الشال اللي حتى هو راه لاصق في العباية، ومن هنا كتجي simple، وحتى هي فيها داك الحزام اللي كتحكمي فيه في العرض. شوفوا les détails ديالها اكثر، شوفوا les détails كيجيو بحال هكا نازلين في الكتاف حتى لتحت. شوفوا هادشي روعه روعه، الموديل شكل راسو وما شاء الله. قلت صافي ان شاء الله الرحمن الرحيم رمضان على الابواب، وضروري نحط لكم هذا الفيديو لان هذه هي العباية المطلوبة، عباية ديال pratique، يعني اللي غادي غتحتاجيهم في الاستعمال اليومي ديالك. فقلت على الاقل غنحط لكم فيديو ديال هاد العبايات المستعملين اللي ساهل، يعني المستعملين في يوميا. شي وحده تقول يا اختي مستعملين يعني عمليين، بغيت نقول عمليين عمليين. شوفوا لي الجودة ديالو، شوف ما شاء الله فصاله وكل شيء، وحتى هي راه شوفوا العرض ما شاء الله تقدر تلبسو XL حتى 5 XL غتلبس هذا الموديل هذا. وكيجي ما شاء الله. وفيه هاد الحزيمات كيف ما قلت لكم داخل، كتحكموا فيهم في العرض ديال العباية. والشال ديالهم كبير ما شاء الله، كيدور مزيان وكيغطي لكم العنق وكل شيء. والموديلات بثلاثه، سواء الاولاني اللي فيه الالوان وفيه البيتات الصغار، اولا الثاني اولا هذا، كلهم كيبقاو الناس ب 300 درهم. 300 درهم راه ما شاء الله السلعة. الناس اللي كيستوردوا واللي عارفين ان هذا الشهر، ما عرفتش، عرفونا واقيلا كنتقداو العبايات بزاف، عرفتي واحد الارتفاع في الاسعار، ومع ذلك حنا ما قدرناش نغير. انا بعدا ما نقدرش نغير les tarifs وما نقدرش نزيد في الاسعار، فانا احتفظت بالاسعار القديمة والزيادات تحملتهم مع راسي. هادو كيبقاو ب 300 درهم. وهنا كنوصلوا لنهاية الفيديو البنات، نتمنى الموديلات يعجبوكم. اللي عجبتها شي حاجة تسكريني وترسل لينا. المهم الصوت راه ما معاونيش، انا مريضه، وتصيفط ليا، راه التوصيل كنديروه لجميع المدن. واللي اول مرة كتشوف القناة ديالي، كيف ما كنقول لكم ديما، تابوناو يبقى يوصلكم كل جديد، تبقاو تشوفوا الهميزات. وبالنسبة للمسابقه، انا باقا كنكررها، راه المسابقات مستمرة حتى نهاية شهر رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم، الله يبلغنا اياه ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه غتكون كل اسبوع فائزه، ما عليكم الا تطبقوا شروط المسابقه. اللي ما عارفاهمش واول مرة كتشوف la chaîne ديالي، ما عليك اختي الا تبارطاجي la chaîne le maximum مع الاصدقاء، العائله، تسكريني، تصيفط لي في واتساب، والسحب كيكون كل اسبوع. وفقكم الله جميعا، الى اللقاء.